يا جماعه لازم نتكلم ان الارهاب مش بس الاخوان الارهاب اللي امثال الناس اللي لسه قاعده تهيج الشعب زي الاستاذ الطماطي وزي الاستاذ علي بش اللي لسه عمال يطلع يهيج على الجيش ويهيج على ضباط الشرطه يقول ايوه انا بشتم الشرطه ايوه انا بشتم السيسي ايوه انا بشتم الجيش هم دول الارهاب هم دول اساس الارهاب دول قلق هم دول قلق من الاخوان من هنا عايزين نقول احنا مش عايزين حكومه الدبلاوي مش عايزين حكومه عداوه 11 مش عايزين دياب كل مش عايزين البرعي كل شيء احنا مش عايزينه احنا التبرق كل خامس ده كله احنا مش عايزينه لا للارهاب لا للشرع لا للخوارج الشعب المصري كله ايد واحده ما فيش قرايب جيش وشرطه كله ايد واحده كلهم واحنا بنقول له برده ثاني اهو اهم حاجه واسوء حاجه الناس اللي بتساهم للاخوان مهمتها مش الاخوان الاخوان مكروهين وكلنا عارفينهم لكن الناس المستخبيه اللي بتساهم لهم مهمتهم هم دول اللي خطر وهم دول اللي لازم نخلص منهم ما ينفعش يبقوا موجودين وسطنا ابدا.